Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم كما كتشوفوا في لو تيتر غنديرو ان ايفينمون ديريكت باغايلمون. انا عرفوا كيفاش كنعمروا ان كارني دو ايفينمون ديريكت باغايلمون وكيفاش كنتاكدوا واش لي كالكول ديالنا صحاح. وبار لا سويت غنديرو دوطخ فيديو على نيفيلمون بار شومينمون شومينمون ميكست اكسيتيرا. تو دابور الا جاب الله طلبوا لينا في ليكزامان لا ديفينيسيون ديال نيفيلمون ديريكت باغايلمون. Tout simplement, un goulot bli, c'est un nivellement à partir d'une même station et dans les limites d'emploi d'un appareil de plusieurs points dont on veut obtenir l'altitude. يعني راه باين لا ديفينيسيون. يعني كيما رسمت هنا ماشي مشكل نعاودو نرسمو. كتكون عندنا لاباراي ديالنا هنا اللي كنفيزيو على دي بوين هكا 1 2 3 4 5. D'accord. وبلا ما نحركوا لاباراي ديالنا بلا ما نحركوها وكتكون عندنا اون سول بوين داريير اللي كتكون لالتيتود ديالها معروفه واللي كيعطوها لينا غالبا راه كيعطوها لينا كيعطونا هاد لي دوني كنشوفوا هنا بالكحل والالتيتود سي تو. يعني هادو راه نجبدوهم من الشيما ديالنا ولا راه يعطوهم لينا لالتيتود ديال لا ليكتور اريير بوحدها اللي كتكون معروفه. داكوغ. فوالا يعني هذه هي لا ديفينيسيون. غايونمون راه باين راه غايون ان غايون ملي كنسمعوا ان غايون راه كنسمعوا يعني لو غايون ديال واحد في السيركل. يعني بحال قلنا راه هاد لاباغي كتكون في الوسط هنا ولي غايون هو هادو هما هاد لي ليكتور اللي حنا كنفيزيو عليهم. فوالا نجيو كيفاش كنعمرو كارني. راه غالبا كيعطيو لينا هنا كيعطيو لينا une seule acteur pardon une seule lecture arrière ou les autres كيكونوا d'avant. c'est tout. يعني فيما كنشوفوا واحد لا ليكتور en arrière راه نعرفوا بلي c'est un nivellement direct pareillement حيت les autres راه كيختلفوا. كيعطيونا هذا وهادو وكيعطيونا لالتيتود. يعني حنا مطلوب منا نحسبوا لا ديفيرونس اللي خصنا نجبدو منها لالتيتود لحقاش حنا راه من الكارني كامل راه كنقلبوا غير على لالتيتود ديال هاد لي بوين. فوالا لا ديفيرونس تو سامبلومون هي لاريير موان لافون. لاريير موان لافون ولكن خصنا نردو ليه البال هنا هو انه هاد لو كارني راه في لا ديفيرونس كتكون من جوج خانات بوزيتيف اي نيجاتيف. يعني تو سامبلومون فيما كتخرج لينا النيجاتيف كنحطوها في لي نيجاتيف لي بوزيتيف كنحطوهم في لي بوزيتيف ولكن بلا ما نحطو حداها بلا ما نحطو هنا موان. داكوغ. حيت الا حطينا موان راه هي بلس. داكوغ. يعني باغ اكزومبل في لو بوين 1 1250 موان 1350 راه كتعطينا موان 100 اللي كنحطوها هنا بلا ما نحطو موان وهكذا. ومني كتخرج لينا بوزيتيف راه كنحطوها هنا. نجيو لالتيتود. كيفاش كنحسبوا لالتيتود؟ تو سامبلومون كنديروا هاد لالتيتود هادي بلس هادي بلس لا ديفيرونس. لالتيتود بلس لا ديفيرونس. ولكن نردوا البال حيت لا ديفيرونس عندنا اون ميليمتر ولالتيتود عندنا اون متر. داكوغ. يعني غادي نديرو بالنسبه للبروميير بوين يعني عندنا 100 بلس لا ديفيرونس اللي هي موان 100 يعني هنا غتكون موان 0.1. داكوغ. حيت نحولوها للمتر يعني موان واخا حنا قلنا راه لالتيتود بلس لا ديفيرونس ولكن هنا عندنا موان يعني غنديرو موان. داكوغ. ولكن هنا راه بلس. انتما راه كتشوفوا هنا 100 بلس 0.16 هي 100.16. داكوغ. وصافي منين كنكملوا راه ساهل. هذا هو اسهل كارني في لا توبوغرافي عندي انا. كيخصنا نديرو الفيريفيكاسيون واللي هي اول حاجه هي هاد لا غولاسيون هادي اللي هي 6 fois la lecture arrière moins la somme ديال لي ليكتور avant. يعني كنضربوا هذه في 6 وكنقصوا منها المجموع ديال هادو. هي راه داكشي اللي درت. كتخرج ليا بلا ما نردو دابا هاد
لهاد لهاد الريزولتا هادي اللي خرجت ليا انا نهضروا اون جينيرال غتخرج ليا واحد الريزولتا اكس داكوغ غنجيو نديرو لا غولاسيون الثانيه راه غير سميتو غنجيو نديرو لا غولاسيون الثانيه واللي هي لا سوم ديال لي بوزيتيف موان لا سوم ديال نيجاتيف باردون غتخرج لينا واحد الريزولتا اكس ياك غنجيو للغولاسيون الثالثه نطبقوها واللي هي لا سوم ديال لي زالتيتود موا 6 فوا هاد لالتيتود هادي اللي معروفه عندنا ديال لا ليكتور اون اغيير داكوغ 6 مضروب في 100 داكوغ غتخرج لينا واحد الريزولتا اكس من هاد لا فيريفيكاسيون كامله خص اكس خص اكس الاولى كتساوي اكس الثانيه كتساوي اكس الثالثه بحال كيما كتشوفوا موا 910 ملم موا 910 ملم موا 910 ملم سينو هنا في هاد الاخيره هادي حاولوا تحولوا او مليمتر باش يخرجوا لينا لي ميم ريزولطا حيت غتخرج لينا 0.900 هنا 0.910 ولكن لا نحولوا مليمتر باش تخرج لينا باش ما تخربقوش نحولوا من الاول فوالا الا خرجوا لينا لي ميم ريزولطا راه زعما الكارني ديالنا راه صحيح كاع لي دوني لي فيه راه صحيح سينو الا خرجت لينا شي وحده ما كتشبهش الاخرى راه عندنا شي خلل يعني خصنا نعاودو الحساب ديالنا تو سامبلومون فوالا كانت هذه لا فيديو ديال اليوم جيسبر تكونوا فهمتوا سينو الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير و par la suite راه نديرو لي زوطخ كارني ان شاء الله ولا بغيتو دي كور اللي كيخصو البي تي بي ça soit première année deuxième année technicien spécialisé قولوها ليا في لي كومونتير باش انا ندير لكم دي زوطخ فيديو بحال ار دي ام بحال بي او ال بحال ميتري بحال ايتود دو بري المهم اللي بغيتو اي فوالا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا اي ميرسي